Yassir è il primo bambino con disabilità ad essere stato integrato presso il centro socio-educativo attivato in questa scuola pubblica di Temara. Non è stato affatto facile e Yassir ha dovuto compiere un percorso molto particolare per arrivare fino a qui. Yassir non è la sola persona con disabilità della famiglia. Divide la sua sedia a rotelle con sua sorella Wijdan, che soffre anche lei di paralisi cerebrale infantile. Questa situazione così delicata comporta enormi difficoltà per la loro mamma. جايه في الطريق كنقول جايباهم وجايبه دوك الراديوات ديالهم كنقول واش يتقبلوا واش ما يتقبلوش كندير مع راسي زعما واش يقبلوهم بجوج ولا لا. والبنت فات عليها السن ديال القرايه والولد خصو ضروري يقرا حيت وصل السن ديال المدرسه. كيبقى كلشي كيبقى حال عينو كيشوف زعما ديك الاعاقه عند الولاد بجوج ماشي غير واحد ولا عندك جوج زعما حاله عجيبه عندهم همايا. وحنا انا كنتقبل هاد حمدنا الله وشكرناه. الطاكسي ما كيبغيش يهزك شحال مره كتخاصم مع صحاب الطاكسيات الطوبيسات ما بقاش كنركب فيه كاع نهائيا. الطاكسي بعدا كيبقى يركبك كيقول لك يلاه كيف تركبي كيبدا يسولك كيفاش زعما هاد الحاله علاش عندك جوج. Oggi è il grande giorno. Yassir è accompagnato dalla sua mamma. Lei spera di poter condividere la sua esperienza con altre mamme, che i suoi figli siano integrati a scuola e che incontrino altri bambini. Les projets visent à favoriser la scolarisation inclusive et intégrée et à combattre l'exclusion des enfants ayant un handicap grave. Notre stratégie se décline en deux axes. La formation des enseignantes des classes primaires de toute la région Rabat-Salé et Mourzer. Le deuxième axe est l'activation d'une classe d'intégration scolaire à l'école Zlaka à Hayrama à Salé et la création d'un service socio-éducatif à l'école Mohamed El Fassi de Temara. Ce centre a permis pour la première fois à des enfants qui ont un handicap très important de sortir de leur marginalisation et de commencer leur chemin vers l'intégration. عليا كانت غاديه هي وخوها وطاحت لي في الارض. ملي طاحت ديتها السوسي قال لي ما عندها حتى شي حاجه. جبتها خليتها بقات عندي في البيت الدار العام ولات غادي تضعف في الصحه ديالها غيبات. ديتها السوسي مغيبه شدوها تيديروا غير تيوفني فهمتي تتاخذ. نعست معها تقريبا 5 شهور هي ما تتحركش. صافي ملي ولات تحسن شويه حيدات التي وداك الشيء ولات تجلس بحال ما هكا خرجتها. ديري لا ما تقطعيش لا الدواء ديالها تشربو دائما والترويض. ولكن الترويض ما كاينش ما تنديروش لهاديك الساعه ما كاينش ما تندير حتى شي بلاصه. تملي عيطوا لينا هنا من المدرسه جبتها. باش مريضه مالك L'entretien que j'ai avec les familles permet de les situer sur le plan socio-économique. C'est aussi l'occasion d'expliquer les services fournis par le centre socio-éducatif, à savoir les modalités de la prise en charge en demi-pension, la prise en charge médicaux, paramédicale et éducative. Enfin, l'entretien constitue une occasion aux familles de s'exprimer sur leur vécu, ainsi d'exprimer de leurs attentes de notre service. ملي وصلت النوبه ديالي دخلت عند السيده لقيتها لمياء سولتني دخلتهم معايا بجوج الولاد قالت لي شنو بغيتي زعما لهاد الدراري قلت لها اختي الله يخليك بغيت ندخلهم يقراو. قالت لي واش البنت شحال عندها قلت لها عندها 13 عام والولد عنده 7 سنين. قالت لي واش ما عمرهم ما قراو قلت لها ما قراويش هي ما تخرجوا ما قبلوهمش ليا في المدارس الحره المخزن ولا الحره. في السياده البنت زادت ما بكاتش في الزياده ديالها ما بكاتش وبقات دارت 5 شهور هذا ما كتحرك ما والو وزادت زرقاء وعينها مقلوبين. ياسير تزاد عادي بكا وكل شيء ولدتو سيزاريان هي ما ولدتش سيزاريان تزاد عادي. ملي وصل بدا كيوقف ولا كيوقف على 7 رجلين ثاني تا هو ديتو للسويسي وتعذبت معاه بزاف تعذبت معاه زعما مزيان. درت داك الواجبات اللي كيديروا لهم الشبكه وداك
سكانر وداك الشيء. قال لك عنده خصو ترويض، خصو ديما ترويض. Grazie al centro socio-educativo Mohammed El-Fassi, i sogni di Yassir stanno diventando realtà. Comincerà ad andare a scuola. السلام عليكم. شنو عندك لاله؟ عندي بنتي مريضه، جات الراديو باش تشوف الراديو ديالها، درت لها الراديو، جات الطبيب باش يشوفها الدكتور. شنو الاسم ديالها؟ نجوى. نجوى عياش؟ الحوات. ولكن نجوى ما عندهاش الرونديفو. اختار الراديو شوفها بالرونديفو. واخا لاله انا غادي نشوف مع الطبيب وديك الساعات نجاوب. بعد اختها تتبقى تعاد ليها يديها بحال هكا ولا فوق اختها شي لا شنو هما الحالات اللي كتبقى دير لها يديها بحال هكا؟ بعض المرات الصباح، بعض المرات كاين مرات اي وقت شديتها بكل يدها. J'ai été sidéré par le nombre de femmes qui ont été acculées à abandonner leur travail pour pouvoir s'occuper de leurs enfants. Cette situation a fait naître au sein de tous les membres de l'équipe une idée folle ou un rêve qui est celui de créer un service ou des services d'accueil de jour pour assurer les prestations médico-paramédicales et éducatives aux enfants handicapés très graves ou ayant un handicap de gravité moyenne. اليوم غادي نشوفوا ياسر يعني النظرة الأولى ديالي هو أنه يعني خصو يكون في مدرسة عادية ماشي عندنا. انا بغيتو واحد اول العام عنده خصو بغيتو هو اللي يقرا ومختوفات على الوقت. وعلى أي دابا غادي نشوفوا بعدا الوليد الصحة ديالو ونشوفوا هادشي نهضروا فيه من بعد. شتي معايا هنا خصها توصل نورمالمون حتى لهنا بحال هكا هو ولا كتوصل حد هنا من هنا لهنا. اليوم راه كاين واحد الامتحان اليوم امتحان ساره، ولكن ماشي انت اللي غدوزي امتحان، اليوم ماماك هي اللي غدوز امتحان، حيت غادي ناخذوا من عندها شي معلومات وغنشوفوها واش غتنجح ولا ما غتنجحش. دابا بالنسبه لكم جبتوا ساره لهذا المركز، هي ما عمرها تسجلت في شي مدرسه، ما عمرها قرات في شي مدرسه، الان اول مره جات لهذه البلاصه هذه. شنو هما الحوايج اللي كتسناو نتوما دابا مثلا من هذا المركز؟ شنو تسناو هي مسكينه تخرج وكتنتجم تعرف راسها راه هي حيه وهذا حيت دابا في الدار ديتها المرجعه كيقول لك لا تخلعوا منها الدراري هذه دابا بحال هكا غادي تشوف دراري بحال ربما غادي هذا. مني تنحددوا حنايا الاهداف، تنكون انا كمربي خديت الاهداف ديالي، كنستدعي الاباء كندير معاهم اجتماع، وهنا كنشوف شنو هي الاولويات اللي هاد الاباء باغينها من خلال تواجد الطفل ديالهم داخل هذا المركز هذا. اذا مني تنعرف الاولويات ديال الطفل ديال الاباء حول الطفل ديالهم، كنعرض عليهم انايا شنو هي الاهداف اللي بانت ليا ممكن تساهم في التطوير ديال القدرات ديال هذا الطفل هذا. نتيجه هذا الاجتماع كيتخاض وكيتناقش مع بقيه المجموعه. فبالنسبة لتجهيزات المركز الاجتماعي التربوي محمد الفاسي، فهي تجهيزات ملائمة، تجهيزات رائدة في المجال الصحي، تحترم مجموعة المعايير متعارف عليها علميا، وهي تجهيزات مشخصة تحترم جسم الطفل والوضعية الجلوس الخاصة بكل طفل. وهذه التجهيزات هذه هي تجهيزات رائدة وفريدة في المغرب. Uno dei momenti più delicati del progetto è stata la riunione convocata per completare la lista dei bambini da ammettere al centro socio-educativo. Pour moi, donc Wijden, elle a les critères requis pour être admise au centre socio-éducatif, pardon. Mais Yassir, certes, elle a un handicap moteur assez important, mais qui est compatible avec une scolarisation
normale, une scolarisation dans le circuit normal, et donc je ne peux pas l'accepter dans le centre socio-éducatif. Mais d'après l'entretien, donc la maman ne peut pas s'occuper séparément des deux enfants s'ils ont des horaires différents. Et puis moi, j'aimerais quand même rappeler que quand on avait décidé des critères d'admission, il y avait le manque de mobilité. Alors Yassir, il a bien un manque de mobilité, donc on n'a pas de scrupule à avoir. Je pense que le fait de sa mobilité restreinte, ça nous impose pratiquement de le prendre. Et puis d'autre part, le fait aussi qu'il soit plus performant que la plupart des enfants qu'on a admis dans ce centre, je trouve que c'est intéressant. Pédagogiquement, ça peut entraîner les autres, ça peut amener un plus, ça peut montrer aux autres que c'est possible. Ça peut aussi avoir quelque chose d'intéressant au niveau des parents. Moi, j'ai une solution, c'est que Yassir soit inscrit dans la classe normale, mais avec une condition, c'est que cet enfant sera accueilli par le centre socio-éducatif dans les moments libres. ومن خلال مناقشة مشكل النقل اللي تطرح لنا بحدة تم تأسيس واحد اللجنة ديال دعم المركز الاجتماعي التربوي، وكان أنه تقترح حل مؤقت وحل رئيسي. الحل الأول اللي هو حل مؤقت هو الاستعانة بخدمات مجموعة من المؤسسات التعليمية الخاصة بعملات صخيرة تمارا اللي كنعتبرها مؤسسات مواطنة. الحل الثاني هو حل رئيسي، وهذا الحل الرئيسي كان عبارة عن مشروع اللي تقدم في إطار المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، وحنايا الآن في مرحلة انتظار تسلم الحافلات اللي هي غادي تحل لنا مشكل النقل بشكل نهائي. I principali obiettivi di questo progetto sono migliorare lo stato di salute, il benessere e la partecipazione sociale dei bambini con disabilità della regione di Rabat Salez Morser. Sin dal suo avvio, molti bambini con disabilità motoria e cognitiva hanno potuto beneficiare di questo progetto finanziato dalla regione Lombardia. Il progetto si rivolge ai bambini, alle famiglie, agli insegnanti e agli educatori. Il suo scopo è di migliorare e approfondire le loro capacità personali nella presa in carico della disabilità. Questo progetto si prefigge di favorire l'adozione di programmi educativi individualizzati per migliorare le capacità degli allievi in difficoltà di apprendimento. ياسير في اول الامر قلت لك طرحوا عليا الفكره داك السي محمد باش يدمجوا عندي الطفل ياسير. في الاول ارتبكت شويه لان ما عمري خديت شي تجربه على هاد الوليدات هادو، ولكن في الاخير تقبلت الامر، زعما قبلت المساله كانها مساله عاديه. التحق الوليد يعني في الاول تنقول كيفاش غادي نتعامل مع هاد الوليد هادي، ولكن بقيت بواحد بشويه كنتعامل معاه، كنشوف الحاجه اللي الطريقه كيفاش اللي كتوالمو هو هذيك. بقيت واحد المده الوليد وليت كانه طفل عادي بحال الوليدات الاخرين. هذه قطعه ديال النقود مشروكه ديال 5 دراهم، وعاد تحسب هاد الدراهم اللي كاينين واحد شحال عنده صافي، شحال عنده يحسب لي هاد الدراهم اللي عند زينب. حسب سكوت 1 2 3 4 5 6 7. إذا كم من درهم تملك زينب؟ 8 نقود. 8 دراهم. يلا المهم لك هذا 7 جرام 7 درهم. شحال؟ 7 دراهم 7 درهم 8 دراهم. كم يملك ياسين؟ يملك ياسين 5 دراهم 9 دراهم. وزينب كم تملك؟ 8 دراهم.
الكرسي هو متوفر لدى الطفل اللي عنده احتياجات خاصة. السؤال الآن، هل هذا الطفل يستطيع أن يتحرك بسهولة في أي مكان يذهب بهذا الكرسي؟ في نظرك هل يستطيع أن يتحرك بسهولة؟ مفتوحي؟ إذا وفر له جميع البيولوجيات في الطريق. البيولوجية تسهل للأطفال ذوي احتياجات خاصة الضرورية ليتنقلوا في أي مكان. شنو وضعنا هنايا؟ وضعنا إذا قلنا هذه هي الولوجية. من يمكنه أن يأتي ليورينا كيف نستعمل الكرسي مع الولوجية؟ L'integrazione scolastica parziale costituisce una tappa molto importante perché il bambino apprende tutto ciò che è scolastico in una classe ordinaria ed inizia a tessere nuove relazioni con il suo nuovo ambiente. Il consiglio d'amministrazione dell'associazione Casa Al-Hnina si riunisce periodicamente e sistematicamente per studiare i progetti dell'associazione e seguirne le novità. يعني احنا كجمعيه خاصنا نحركوا الامهات والاباء ديال الاطفال في واحد الاتجاه اللي كيوفر الدعم للمجهود ديال المهنيين. اللي حنا كنقولوا بحال دابا نقول لك الوالدين راه ولاو كيكملوا المربيين، راه ماشي المربيين كيكملوا الوالدين. دونك ملي كتجيب ولدك ما عارف والو دونك راه ما دازتي معاه والو، ولكن ملي كتخدم معاه مربيه وكيعطي دونك انا خصني نكملها. جاء مشروع باسك اندياش برنامج دعم المجتمع المدني في اطار المبادره الوطنيه للتنميه البشريه الممول من طرف التعاون الايطالي والمسير من برنامج الامم المتحده للتنميه لدعم قدرات جمعيه كسر حنينه، وكذلك من اجل تحسين الخدمات التي يقدمها المركز لاطفال مدرسه محمد الفاسي بتماره. لهذا تم القيام بورشات ودورات تكوينيه لصالح اباء وامهات هؤلاء الاطفال، كما تم القيام بورشات وخرجات تربويه لادماج هؤلاء الاطفال. I laboratori, e particolarmente quelli artistici, permettono al bambino di integrarsi, di favorire la propria creatività e di esprimersi in un campo diverso da quello degli apprendimenti scolastici. Attraverso l'arte tutto diventa possibile. Una comprensione reciproca fa nascere degli scambi fra i bambini. Le creazioni artistiche vengono appesi ai muri dagli educatori e permettono ai bambini di conservare il ricordo di alcuni eventi come le gite o le feste. من الوظائف اللي مهمه هي مثلا واللي كتسبق المشي كاين المشكل ديال التوازن. فالمشي ملي تنتمشى هو سلسله من التوازن وفقدان التوازن. الا ما كانش الطفل عنده توازن غادي يطيح. ولكن قال لي دابا الا بنتك تزوجات وولدت هي غادي يبقى لها نفس المشكل. اللي زادت طبيعيه وكتشد الطاحه وتنطح. يعني هذا هو اللي قلت لكم تتجلس. مشى الدربي دابا ملي كيوقف على هذا الرجل المريض كيهز الصحيح كيطيح. عيب بدينا نكتشفوا بداك بالبكا تتغوت كثير ندوز لهاد الطبيب حتى شي واحد ما قال لي راها معاقه. La famiglia svolge un ruolo centrale, permette l'integrazione del bambino in un ambiente favorevole. È anche un fattore importante per la buona gestione dell'handicap. La formazione dei genitori attraverso i seminari favorisce lo sviluppo psicomotorio dei bambini e garantisce una migliore qualità della vita per tutta la famiglia. Il ruolo dell'insegnante è determinante nell'integrazione del bambino. Abbiamo organizzato diversi seminari di formazione
presentati da esperti italiani e marocchini, per 75 insegnanti identificati dall'Académie régionale d'éducation et de formation. Più gli insegnanti sono preparati, maggiori sono le possibilità del bambino di seguire una scolarizzazione adeguata alle sue capacità. Monsieur Benincasa, c'est la deuxième. Pour vous présenter les formateurs, Giuseppe Benincasa, monsieur, è un psychiatre, pédopsychiatre et psychanalyste. Giulio Santiani, monsieur, il est psychomotricien et psychologue et travaille lui aussi pour les enfants en situation de handicap. Abbiamo organizzato anche una sessione di formazione indirizzata ai professionisti del settore sanitario sull'utilizzo della tossina botulinica. العملية الإدماج بدات من خلال المركز التربوي الاجتماعي. الأطفال ديال المدرسة كانوا كيجيو بشكل عفوي، كيدخلوا الأقسام ديال المركز تيستأنسوا مع الأطفال. من بعد ولينا كننظموا مجموعة من الأنشطة اللي هي مؤطرة. وتنشوفوا هذاك الطفل الا كان يسير في واحد القسم معين تنحاولوا ندمجوه، تيخرج من القسم اللي فيه دوك الاطفال ذوي الاحتياجات الخاصه تيدوز للقسم العادي في المدرسه العموميه العادي. ملي تنشوفوه يا اما تنديروا ليه ادماج جزئي ولا كلي. Ce qui est original dans l'expérience, c'est qu'on s'est adressé aussi à des enfants beaucoup plus touchés, des enfants qui n'avaient jamais été scolarisés, des enfants pour qui je présume que la scolarité était un rêve, un véritable rêve. Et qu'on puisse s'adresser à ces enfants-là, c'est vraiment offrir la chance à chacun. يمكن لينا نبداو بالادماج المدرسي. كاين اللي غادي يستمر في الدراسه ديالو، ولكن كاين اللي غادي يخصو توجيه اخر. لهذا انا كنعتبر الادماج المدرسي ما هو الا توطئه وبدايه لادماج اكبر، والمشروع المدرسي ما هو إلا بداية لمشروع أكبر اللي هو مشروع ديال الحياة. À chaque fois qu'on se soucie d'éduquer une personne porteuse de handicap, c'est toujours pour l'intégrer dans la société des adultes quand il sera plus grand. ماذا تريد أن تكون يا ياسمين؟ أريد أن أكون طبيبة. وأنت يا سيام ماذا تريدين أن تكوني؟ أريد أكون ممرضة. وأنت يا شيحة؟ أريد أن أكون طيارا. وأنت يا ياسير ماذا تريد أن تكون؟ أريد أن أكون مهندس. أريد أن أكون مهندس.